اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا دار سكن 140 متر، طابو ملك صرف، كربلاء المقدسة، قضاء الهندية طويريج، حي أم الهوى. هذا البيت، هاي البناية تجارية وجهها على الشارع طريق الزوار. يعني تشوفون هاي البناية وجهها على الشارع مباشرة، ماكو تقريبا 5 بيوت هو عن الشارع. هسه نشوفكم ان شاء الله. عندنا هنا مجمع صحيات خارجية، هذا منور جانبي، عندنا هنا باب الاستقبال، عندنا هذا باب للمطبخ، هذا جراج سيارة هنا تدخل براحتها. عندنا هذا الاستقبال، مساحة 140 متر، طابو ملك صرف. عندنا هذا المطبخ، هذا باب على الاستقبال. هنا عندنا مجمع الصحيات، هذا الدرج البيتونة مثل ما قاعد تشوفون، وهاي الغرفة كبيرة تقريبا 5 في 4.5. هاي شباكها على المنور الخلفي، 1.5 متر خلفية. هذا الاستقبال، هذا بيت ملموم حلو مرتب وسعره مناسب وطابو ملك صرف. عندنا هاي الحديقة هنا.